شوفوا الاخوان هاد الكاميرات هادو، شوفوا الشوم الدخلة ديال ميلانو. المهم هاد ال area الاخوان، area B و area C ولا area C ميلانو، كيف ما كتشوفوا معايا هنا. حنا دابا ما كاينش اللي باقي غادي يجي عندنا عنده طوموبيل Euro cinque، عنده طوموبيل مازوت 2013 مازوت ولا 2000، من 2013 لتحت، 2013 12 ما يدخلش ميلان حقاش عنده Euro cinque. شوف كاينه 188 كاميرا مزروعة في الدخلات كاملين ديال ميلانو. عندك طوموبيل مازوت 2013 ما تدخلش. نوريكم كاميرات اخرين هنا، حتى واحد ما يجي عندك. دابا انا اللي بغى يجي عندي تيقول لي خويا راه خلي الطوموبيل لهيه fuori ميلانو، خارج ميلانو، واجي ديني، وخاصني ضروري نمشي نجيبو. ها كاميرا اخرى الاخوان، ها كاميرا اخرى area B كيف ما كتشوفوا، كاينه area C حتى واحد ما يدخل. غنمشيو للجهة اخرى ثاني، كاينه كاميرا ثاني، كاميرا اخرى هنايا area B. انا نقول لك شنو هي area B، area C، area C، كيفاش تدخل كيفاش ما تدخلش. المهم شوفوا معايا هنا، ها انتم من 1 اكتوبر 2022 area B ولات attiva، يعني متفعله، حتى واحد ما يدخل. المازوت، الناس اللي عندهم مازوت Euro cinque، بحال Euro cinque، Euro tre، Euro quattro، هادو بحال مجموعة ديال معايير انبعاث التلوثات الاوروبية في المثال، ولا ال classe نقولوا ديال الطوموبيل، ولا ال classe ديال الطوموبيل. عندك 2013 مازوت ما تدخلش بطبيعة الحال، 2013، 12، 11 وتهبط لتحت ما بقاوش كيدخلوا. بغا يجي شي واحد عندك غير من خارج ميلانو قاد لك شي حاجة في المثال في الدار خاسرة، ولا شي حاجة في المثال بناي، ولا كيدير شي لعبه، ولا وعنده طوموبيل 2013 مازوت ما يدخلش. ولكن Euro 4 essence اللي ما كتوسخش بزاف كتدخل. 188 كاميرا حاطين هنا في الدخلات ديال ميلانو. ها وحده هنا، انا كنسكن غير هنا قريب، ها وحده هنا الاخوان، ها الثانيه، ها الثالثة لهاد الجهة. دابا انت دابا شوف معايا، دابا انت جيتي من هنا بغا تدخل عندي لميلانو، بغا تدور هنا، غتدور هنا غتشدك كاميرا وغادي تخلص غرامة من طبيعة الحال، كيرسلوك واحد l'avviso، غتمشي لهي غتشد هذيك الكاميرا الاخرى الثانيه، وهذيك الكاميرا اخرى هي الثالثة في الجهة الاخرى. يعني دابا الواحد الا كان جاي الميلانو ضروري خاصك تخرج تعرض ليه، واللي يبدل الطوموبيل يدير Euro sei، يدير من 2014 الفوق. وشوفوا الاخوان هادشي، شحال من واحد هنا في ميلانو حيد الطوموبيل ديالو، حيد المازوت ودار essence بحالي انا. حتى انا رسلوا لي واحد l'avviso، كانت عندي طوموبيل وحيدتها وانا ندير l'essence من طبيعة الحال. وشوف دابا اي واحد جا لميلانو ولا خايف انه يشد هاد multa ولا غرامه. وكيف ما قلت لكم كاينه area B و area C ولا area C. هاد ال area C ولا area C هي اللي في ال centre ديال ميلانو، اما B يعني périferia جنب ميلانو ما تدخلش ميلانو. ولا بغات تدخل لهذيك area C اللي بغات تدخل ال centre بالطوموبيل ديالك خاصك تخلص للنهار 7 اورو 50 للنهار، ticket خاصك تخلصو ب 7 اورو 50، حتى واحد ما غادي يدخل. المهم جاي عندك شي واحد الميلانو عنده طوموبيل مازوت 2013، 2012، 2011 ما غاديش يدخل من طبيعة الحال، ما غاديش يدخل. كيف ما كتشوف معايا دابا وليت انا مضطر، دابا خاصني نعاود نخرج من ميلانو نجيب السيد اللي جاي عندي ولا العائلة اللي جاية ولا شي واحد كيعرفني ولا شي واحد باغي يخدم شي خدمة عندي في مثلا في الدار ولا شي حاجه، ضروري تخرج في حاله ما عنده Euro cinque مازوت ما يدخلش، وما نهضروش لا ايرو 3 و ايرو 4 من طبيعة الحال. الله يسهل عليكم اخوتي، الله يسهل على الجميع.